أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب وارنا مناسكنا وتب علينا
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. क्या बात है करते क्या बात है सुभान अल्लाह बहुत मजे से सुभान अल्लाह وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. सुभान अल्लाह ये कैसा क्या बात है माशाल्लाह सुभान अल्लाह ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله.